en particulier la dimension ديال هاد en particulier plutôt dimension ديال l'ensemble ديال هاد l'ensemble des applications linéaires اللي غادي من E ل F راه هي égale la dimension ديال E fois dimension ديال F هادي جيستيون بروبريتي اللي غادي نبقاو نخدموا بها الا كان عندنا هادشي et puis E égale à F et si de plus E égale à F donc هادي غادي تكون endomorphisme هاد l'application تكون isomorphisme في نفس endomorphisme ملي كيكون l'ensemble de départ égale l'ensemble d'arrivée كنقولوا c'est une application endomorphisme ou c'est une fonction endomorphisme donc là quand E égale à F غناخذوا la même base غناخذوا deux bases différentes هي صراحه j'ai déjà dit ان في ان ensemble نقدروا نلقاو بزاف ديال لي باز دو بيتا بريم في même ensemble أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله قلنا ان les applications هاد les propriétés sont équivalentes قلنا sont équivalentes قلنا دا كانت هادي c'est un isomorphisme déjà هضرنا على هادشي يمكن dimension ديال les applications linéaires ديال l'ensemble des applications linéaires vers F égale à dimension ديال E fois dimension ديال F si de plus E égale à F donc la matrice غادي قلت لكم يقدر واحد لونسومبل يكون فيه بزاف ديال لي باز ولكن من في هاد لوكا ملي كتكون E égale à F كناخدو زعما لا ميم باز دونك باش تعوض ما نبقاو نديرو بيتا بريم بيتا غنبقاو نديرو بيتا حقاش هي لا باز دو départ ou d'arrivée donc il y a nombre de lignes nombre de colonnes غادي تخرج لنا une matrice carrée est un isomorphisme d'algèbre les isomorphismes d'algèbre déjà شنو وخاص يكون فيكتوريال وخاص داك لاندا فوا زعما داك لا لوا الثالثه لوا اكسترن الثالثه اوفير تخرج لنا المهم نفرقوها عليهم الو هذا واحد ليكزامبل هذا عطينا هذا سي اون ماتريس راه سي اون ماتريس اف راه هي ام دو اف راه هي ا وخصنا l'application canonique يعني احنا كنهضروا على اون باز كانونيك واخا اسوسي ا اي علاش احنا ديجا غادي من ار كاري شنو هما داكشي اللي كاين في ار كاري شنو كاين اكس و ايغال الكوبل ديال لي كوردوني اكس و ايغال دونك لا باز كانونيك اللي غناخذوها في ار كاري شنو هي اون باز كانونيك سيتادير هي 1 0 0 1 حقاش كنهضروا على ار كاري خصنا نكتبوا هاد لي زيليمون هادو اون فونكسيون ديال هاد لا باز كانونيك شنو يعني او 1 اللي هي 1 0 غنضربوها في اكس باش تكون اكس الفوق اكس في 1
غتكون إكس و إكس زيرو غتكون زيرو، زائد وداك أو دو اللي هي زيرو أن غنضربوها في إكغيك. دونك داك إكس و إكغيك هما اللي كيشكلو لنا لا كولون ديال لا ماتريس، كيما ما كنا ماشيين كنجبدو قبل، كنجبدو اون ماتريس كنشوفو لي كوفيسيون كدا، هي هاديك. دونك l'application canonique associée هي هادي نيكس x y. Autrement dit f ديال x y égale à x plus y 2y. هنا ملي كنهضروا على r أس 3 يعني l'ensemble d'arrivée، حقاش ملي غادي نديرو a في هاد x y، هاد x y راه هي لا ماتريس ديال ليليمون، هي لا ماتريس ديال ان ليليمون اللي خديناه من r كاري. دونك ملي غنديرو a fois x y راه غادي تعطينا هاد سما هاد الماتريس هادي، راه هي f ديال x y. دونك a fois x y شحال هنا عندنا مي nombre de lignes égal à nombre de lignes خصو يكون égal à nombre de colonnes. nombre de colonnes اللي درنا غطينا في الاول هادو كاملين وخلينا هادي هي هاديك، عطاتنا واحد فوا اكس زائد زيرو فوا إيكغيك سا مارش. عاوتاني من بعد نغطيو هاد لا ليني هادي ولا ليني هادي ونضربو هادو شنو عطاتنا اكس زائد إيكغيك سا مارش. عاوتاني نغطيو هاد لا ليني هادي وهادي ونضربو في هادو، دونك عطاتنا زيرو فوا اكس هي زيرو زائد جوج فوا إيكغيك هي إيكغيك هي جوج إيكغيك. شي واحد قال شي حاجة؟ ما فهمتش سهيل، بقا تعاودي. هنا ملي كنهضروا على لا ماتريس دون فونكسيون راه حنا عرفنا كيفاش نجبدوها قبل. ماتريس دون فونكسيون ملي كنجيو نهضروا على اون ماتريس ديال فونكسيون ديال اف دو اكس، راه خصنا نديروا لا ماتريس ديال لا فونكسيون فوا داك لا ماتريس ديال لا ماتريس ديال داك اكس. هو هادشي هذا على لا ماتريس ديال اكس هي هادي لي كوفيسيون اللي كنكتبوهم على شكل اون كومبينيزون لينيير ديال لا باز اللي عندنا. ياك حنا هنا شنو عندنا؟ لا باز، عندنا لا باز كانونيك. شنو هي لا باز كانونيك ديال ار كاري؟ لونسومبل دو ديبار هو ار كاري. لا باز كانونيك ديال ار كاري سهيله هي 1001 ياك. دونك خصنا نكتبو اكس ايغريك sous la forme d'une combinaison linéaire ديال هاد لي فيكتور 1001. دونك كيف غادي نديرو؟ راه خصنا نضربو 10 في اكس و 01 خصنا نضربو في إيكغيك باش نلقاو اكس إيكغيك. ياك سهيلة؟ دونك شنو اون ماتريس ديال اون فونكسيون؟ وخصنا كي كنبداو نجبدو ماتريس ديال فونكسيون كنحسبوا داك ليماج ديال كنحسبوا اف ديال لا باز الاولى وخصنا نكتبوها زعما سو لا فورم ديال لي زيلمون د لا باز الثانيه. وحنا كتبنا بحال شدينا هاد اكس ايكغيك كتبناهم سو لا فورم ديال لا باز كانونيك. كتبناهم هي اكس في او 1 زائد ايكغيك في او 2 وكناخذوا لي كوفيسيون كيف العاده. لي كوفيسيون هما لي سميتهم لي كولون ديال لي ماتريس، هما اللي كيشكلوا لنا الكولون ديال لا ماتريس. ايوا صافي حنا عندنا غير اكس ايكغيك ومني مشينا نكتبوهم سو فورم ديال لا باز كانونيك لقينا لي كوفيسيون شنو هما اكس ايكغيك. دونك هادوك هما لا كولون ديال لا ماتريس ديال هاد